خمسة سيارة كونكريت داخل الملسايد. بص انت 2-3 يوم ما في ركب كيورنج خلاص ما في مشكله. حلو. كيورنج ماشي خلاص. خبر المير اشرف كم سيارة داخل الملسايد موجود؟ البلاستر بيتعمل النهارده. البلاستر بيتعمل ده. شو الكلام هذا؟ تعال تعال. انجينير شافي كنسلت نريد مال انت انجينير صالح. ايوه هو كلام ارجنت انسبكشن. تعال. البلاستر اللي معمول خلصنا شو الترتيب هو داخل الجسار؟